طبعا مثل ما البارحة اطلقنا الحملة والتبرع بالتسليم الفندق الى خليه الازمة في محافظة كربلاء، قررت ادارة فندق العمدة اليوم بمباشره التسليم. واجا وفد من دائرة صحة كربلاء، اجا دكتور كرار، اهلا وسهلا بكم. وهذا الفندق كله تحت امره خليه الازمة، وان شاء الله رب العالمين يعني يعدي هذه الازمة على شعبنا وعلى ابناء محافظتنا مدينة كربلاء المقدسة، ونتمنى لكم الخير على الجهود اللي جاي تبذلوها، اكيد هي كلها جهود مشكورة من قبل كل الكوادر الطبية، ونتمنى انه النصائح اللي تقدم لابناء شعبنا خاصة عملية التعقيم، عملية المحافظة، عملية الجلوس بالبيت، عدم الاختلاط، عدم اكيد كل هاي الامور مهمة جدا لابناء شعبنا. فاحنا كادارة فندق العمدة نتمنى لكم ان شاء الله الخير، وهذا الفندق تحت امرتكم.